احنا تخرجنا، عدنا احلام هواية. واحد من هالاحلام ان يكون عدنا بيت، لكن هذا الحلم صعب تحقيقه. وين نلعب له؟ لاقينا احنا مكان نلعب بيه. البيت 200 متر ب500، زين اذا الدخل مالك 300 ايش تعطي؟ تعطي الايجار تاكل بيه.